حبايبي اهلا بكم تاني في مطبخ ميمو. النهارده معانا حاجه حلوه هنعملها، وهي البقلاوه او الجلاش. هنشوف ايه هي مكوناتها، وممكن نعملها في البيت عادي خالص بطريقه سهله وبسيطه. بس قبل ما نعملها رجاء وليس امرا، تعليقاتكم واشتراككم في القناه عشان يوصل لكم كل جديد، ونذكر الله ونصلي على النبي. يلا نشوف هنعمل ايه مع بعض. طيب المكونات بتاعتنا زي ما احنا شايفين، شويه لوز على شويه عين جمل وطحناهم كويس جدا. وبعد كده بنحط عليهم شوية جوز الهند اهو، وده اختياري مش اجباري، وبنقلبهم في بعض كده زي ما انتم شايفين. معانا عسل، ولو ما عندناش عسل بنجيب كوبايتين سكر معاهم كوبايه ميه وبنغليهم على البوتاجاز، وبعد ما يسيحوا مع بعض بنرش رشه او بنعصر عصره ليمونه. ها، معانا باكو بيكنج باودر، معانا شويه سمنه مسيحينهم على البوتاجاز، وطبعا اللي هو عجينه الجلاش. طبعا في الشغل احنا بنبقى مغطينها كده عشان ما تنشفش مننا. يلا نشوف التفاصيل وهنعملها ازاي مع بعضينا. طيب حبايبي، بنجيب 4 ورقات جلاش زي ما انتم شايفين كده، 4 ورقات اهم. ولا احنا محتاجين نعمل ورقه بورقتها ولا ندهن سمنه ولا الكلام دوت. وبنجيب شويه مكسرات اهم، بس خلوا بالكم ما بنجيش على الطرف خالص عشان المكسرات ما تنزلش في الصينيه. ها، وبعد كده يبقى شكلها مش حلو اهم. وبعد كده بنلفه زي ما انتم شايفين كده اهو اهو. بالراحه كده، وبنقوم حاطينه في الصينيه بتاعتنا كده. سهل الكلام ده ولا صعب؟ طبعا سهل. تمام كده. طيب حبايبي، رصيناهم ال4 بالظبط، وبعد كده بنقطعهم مثلثات زي ما انتم شايفين، وبنيجي بالسمنه بتاعتنا وبنحط عليها اللي هي كيس البيكنج باودر، وبننزل بيه كده كله على الجلاش بتاعنا اهو. كده بيخش فيه جوه وبره وفي كل حته، وبنقوم جايين بالفرشه بتاعتنا ماشيين بيه كده على الجلاش من فوق ومن الاطراف ومن الجوانب اهو. عشان يخش السمنه بالبيكنج باودر تخش فيه كل حته. وبنقوم مدخلينه الفرن على درجه حراره 200 بالظبط. طيب حبايبي، شايفين الجمال بعد ما طلعت من الفرن وسقيناها بالعسل اه، زي بتاعه المحلات بالظبط. اهي اهي، ندوق مع بعض. بسم الله. سامعين القرمشه بتاعتها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا ريت تجربوها في البيت، ولو عجبتكم ادعوا لي. طيب حبايبي، زي ما شفنا مع بعض البقلاوه او الجلاش ممكن نعمله مع بعض ازاي في البيت، طريقه سهله مش صعبه. اتمنى تكون عجبتكم، ويا ريت يا ريت تكتبوا لي في التعليقات عشان اعرف عجبتكم ولا لا. ولو عجبتكم ما تبخلوش عليا باشتراككم عندي في القناه عشان يوصل لكم كل جديد. واشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.